لاحظ الانتري اللي موجوده هنا، روح افتح الشرط بتاعك على جلسه البي ام سيشن للناسداك على فريم ال1 مينت ليوم 2/2/2026 وروح شوف قمه البي ام سيشن اتسجلت فين. طبعا لو تاخد بالك انا داخل من قمه الجلسه سيل استهدافا للسيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. ماذا يحدث لو انت كان عندك فكره تريد وما قدرتش تعمل بارتيسيبيشن في النيويورك اي ام سيشن او في جلسه نيويورك الصباحيه؟ طبعا في حاله ان فاتني تريد في جلسه نيويورك الصباحيه واللي هي بتبدا الساعه 9:30 صباحا تنتهي الساعه 11، على طول بعمل شيفت لفكره ان انا اتريد البي ام سيشن. طبعا لو تاخد بالك السعر النهارده طالع بشكل اجريسيف للاعلى استنادا للجاب اللي موجوده هنا وهي السيلفر بوليت فير فاليو جاب، انفرجن فير فاليو جاب. السعر عمل لها ريتريسمنت، بعد كده استخدم الانفرجن اللي موجوده هنا وكمل صعود للاعلى. طبعا لو انت مش عارف ايه سبب الصعود اللي كان بقوه على الناسداك فارشح لك ان انت ترجع تسمع التحليل الاسبوعي. ولكن خلينا نتكلم على الموضوع بتاع النهارده. لو انا فاتني التريد في النيويورك سيشن على طول بتوجه للبي ام سيشن، وطبعا اتكلمت عن مواعيد البي ام سيشن واللي هي بتبدا من الساعه 1:30 مساء تنتهي الساعه 3 مساء. طيب لو تاخد بالك انا حاليا في التايم ويندو بتاع البي ام سيشن، ولو تاخد بالك السعر هنا سايب لي باي سايد ليكويديتي وسايب لي سيل سايد ليكويديتي. طبعا انا هتكلم عن الكاونتر بارتي تريد، يعني ان السعر ياخد اتجاه معين من السيوله وات ايفر هو ايه. لو خد الباي سايد هيروح دايركت للسيل سايد، لو خد السيل سايد هيروح دايركت للباي سايد. وبالتالي في الموديل اللي انا هستخدمه النهارده انا فقط بستنى ان السعر يكون لي بي دي اري ادخل منه التريد في الاتجاه المعاكس استهدافا الجانب الاخر من السيوله. بالمعنى لو السعر خد للباي سايد السعر هيتوجه دايركت للسيل سايد، لو السعر خد للسيل سايد هيتوجه دايركت للباي سايد. طبعا الموديل ده شائع جدا جدا جدا، بيتكرر دايما وات ايفر هي السيشن كانت ايه، لو البي ام سيشن او النيويورك سيشن او الايجن سيشن او اللندن سيشن. لكن الفكره دايما اللي بتكون محكومه بالموديل ده هو التايم او هو الوقت. انا عندي هنا الليفل مهم جدا وهو السيل سايد اللي موجود هنا، وعندي الاتجاه المعاكس وهو الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. حاليا انا مستني السعر ياخد اي جنب من الجنبين وانا هتوجه للاتجاه الاخر. طبعا لو تاخد بالك السعر خلاص اقترب جدا من الباي سايد. تمام، انا هعمل سيل هنا، الستوب لوس هنا، والتيك بروفيت هيكون هنا. طبعا دي فكره الكاونتر بارتي او السمارت ماني ريفرسال. طبعا في ناس كتير هتستغرب هو انا ليه دخلت من هنا، انا ليه ما استنيتش السعر يديني بي دي ار ادخل منه. ده الرد عليه بكل بساطه لان انا بشوف المودلز بتاعتي بتتكون من قبل ما الماركت يكونها باي ديفينيشن. يعني انت هتشوف السعر هيخلي لك الجاب اللي موجوده هنا، خليني احددها. الجاب دي السعر هيحولها لتشينج لانفرجن فير فاليو جاب. طيب انا عرفت منين؟ ده الماركت لسه ما حولهاش. طبعا الاجابه هي الاكسبيرينس او هي الخبره، وهي فكره المشاركه مع السيل سايد ديليفري اثناء ما الماركت بيعمل اوفر للباي سايد ديليفري. وده اللي انا بعمله في كل التريدز اللي انا بستخدمها. انا عمري ما بشتري اي شمعه صاعده ولا عمري ببيع اي شمعه هابطه. انا دايما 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 الفكره اللي انا بعتمد عليها او الكونسبت اللي انا بعتمد عليه في الانتري بتاعتي ان انا ابيع اي شمعه صاعده او ان انا اشتري اي شمعه هابطه. ودي الفكره من الكاونتر بارتي او استخدام نطاق السيوله المعاكس او رينج السيوله المعاكس. طبعا السعر لسه ما اغلقش تحت الجاب اللي موجود هنا، يعني الاغلاق اللي موجود هنا لسه اغلاق ايجابي، ولسه برضو ما حصلش عندي تشينج ان ستيت اوف ديليفري، لان التشينج ان ستيت اوف ديليفري يحصل عند الشمعه اللي موجوده هنا. طبعا بما ان السعر عمل لي تشينج ان ستيت اوف ديليفري هنا فبالتالي انا هعمل مينيمايزيشن او هعمل تقليل للريسك بتاعتي. لاحظ السعر بيتريد للانفرجن فير فاليو جاب حاليا
طبعا اقدر استخدم ده كموديل اوف انتري. طبعا مش محتاج اقول لك، خلاص انت عارف ان الاستهداف هيكون برضو السيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. لاحظ ان السعر اغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا، والسعر لسه محافظ على الاغلاقات داخل الجاب اللي موجوده هنا. وبالتالي الشيء اللي انا عايز اشوفه دلوقتي ان الماركت يتحرك بشكل شارب، يتحرك بشكل اجريسيف اتجاه القاع اللي موجود هنا. خليني اعمل لك توضيح للقاع ده. وخلاص انت عارف ان الثلاث شموع اللي موجودين هنا هم عباره عن تشينج ان ستيت اوف ديليفري. فبالتالي عايز اشوف الجاب دي تدافع عن حركه السعر، والماركت يتحرك بشكل شارب في اتجاه القاع اللي موجود هنا. طبعا وانس ان السعر ينزل ويكسر القاع اللي موجود هنا حتى لو بديل، ما عنديش اي احتياج ان السعر يرجع للقمه اللي موجوده هنا. وبالتالي وانس ان السعر ياخد القاع اللي موجود هنا، تلقائي الستوب بتاعي يتحرك من هنا للقمه بتاعت الشمعه اللي موجوده هنا. طبعا بناء على الوقت اللي انا موجود فيه حاليا، فحاليا السعر بيتريد داخل نطاق الساعه 2 للساعه 3 مساء. التوقيت ده توقيت السيلفر بوليت المسائيه او لجلسه نيويورك المسائيه. في التوقيت ده الماركت بيميل ان هو يتحرك بشكل شارب بشكل اجريسيف. طبعا لو الماركت هيتحرك باتجاه سيوله، يا اما هيتوجه باتجاه inefficiency او fair value gap. طيب حاليا السعر خد السيوله اللي موجوده هنا وهي الباي سايد ليكويديتي، عندي السيل سايد ليكويديتي وهي السيوله اللي موجوده هنا، وعندي سيوله موجوده هنا. تحت السيوله اللي موجوده هنا انا عندي فير فاليو جاب، وبالتالي انا هاخد اول جزء من الارباح هيكون هنا عند الجاب اللي موجوده هنا، والجزء الاخير من الارباح هيكون في اتجاه السيوله اللي موجوده هنا. طبعا زي ما انت شايف الماركت ابتدى يتحرك بشكل شارب كده. الستوب لوس تلقائي هيتحرك هنا عند قمه الشمعه اللي موجوده هنا. وطبعا ده عشان في ناس كتير جدا جدا بتسالني ازاي اعمل مانج للتريد، سواء انا كنت على ارباح سواء ان السعر كان بيجيب لي اهداف. فالناس اللي مش عارفه ازاي اعمل مانج للتريد بشكل صحيح بشكل سليم، فدي الطريقه الصحيحه ان انا اعمل مانجنج للتريد، لان المانج الصحيح للتريد هيليه بالتبعيه مانج صحيح للسيكولوجي. طبعا زي ما قلت لك حتى لو السعر خد القاعده بديل، ده مش هيغير اي حاجه من التريد. السعر حاليا اغلق للاعلى، بيتريد للبروبولشن بلوك اللي موجود هنا، وهو عباره عن التو كونسيكتيف كاندلز اللي موجودين هنا. السعر بيتريد، خليني اوريهم لك طيب عشان الناس تبقى فاهمه انا بتكلم على ايه. لاحظ ان السعر بيتريد داخل نطاق الشمعتين اللي باللون الازرق. القاع بتاع الشمعه هنا، قمه الشمعه هي هنا. السعر بيتريد داخل نطاق الرينج ده حاليا. طبعا السعر بيتم تداوله داخل نطاق الجاب اللي موجودة هنا، خليني أوضحها لك. وبالتالي الجاب دي كمان أنا عايز أشوفها تتحول لإنفرجن فير فاليو جاب، من حيث إن السعر ينزل يعمل لها ريتريسمنت ويكمل هبوط للأسفل. طبعا في ناس هتشوف شموع زي كده وهتفتكر ان السعر هيعكس، او شمعة زي اللي موجوده هنا وتقول ان السعر هيعكس. وهنا بيجي دور الموديل اللي انت بتستخدمه في الانتري، لان الموديل اللي انت بتستخدمه في الانتري ده المفروض بيكون ناتج عن ثقتك في حركه الماركت مش في حركه الشموع. لذلك اي حركه للشموع هنا بالنسبه لي لا تمثل اي شيء الا ان هي بيتم تداولها داخل بريميوم اري عشان السعر يكمل الحركه بتاعته للاسفل. وبالتالي مش معنى ان انا شفت شمعه زي كده او شمعه زي كده او شموع زي كده ده معناه ان السعر هيعكس عليا ويطلع يضرب لي ستوب. بالعكس، انا واثق في الحركه بتاعه الماركت، متاكد بنسبه 90% ان السعر هينزل يضرب القاع اللي موجود هنا، او على الاقل هيوصل للجاب اللي موجوده هنا، ومن بعديها السعر هيكون فوق الجاب اللي موجوده هنا كنوع من انواع تامين الصفقه. وبالتالي لو السعر تفاعل مع الجاب وطلع ضرب الستوب، اوريدي هيكون ضرب الستوب على بروفيت. ولكن الفكره كلها تكمن في الموديل بتاعك في الانتري وثقتك في حركه الماركت. الماركت هيتحرك ازاي، شكل الشموع هو ايه، ده مش هيختلف، ده مش هيغير اي شيء من حركه الماركت، لان الماركت مش بيتوجه غير لحاجتين: الانفشنسي او الفراغات السعريه، رقم اتنين وهي السيوله. وبالتالي مش معنى الشموع اللي انت شايفها هنا دي معناه ان السعر هيصعد للاعلى ويضرب الستوب لوس. طبعا لو تاخد بالك السعر حول لي الجاب اللي موجوده لهنا لانفرجن، اذا الستوب لوس تلقائي هينزل فوق الجاب اللي موجوده هنا.
السعر حجز لي اول جزء من الارباح هنا عند الجاب اللي موجوده هنا. خليني اوضحها لك، اللي هي الجاب اللي موجوده هنا. زي ما انت شايف السعر نازل بشكل اجريسيف، وده الشيء اللي انا عايز اشوفه. مش عايز اشوف السعر بيتفاعل مع اي جاب من اللي موجوده هنا والسعر ينزل بشكل سريع اتجاها للسيوله اللي موجوده هنا، وبالتالي انا ما عنديش اي احتياج لان السعر يرجع عند الجاب اللي موجوده هنا. الستوب لوس بتاعي دايركت دلوقتي هيتنقل هنا، لان اللي انا عايز اشوفه دلوقتي هو ان الماركت ينزل بشكل شارب في اتجاه السيوله اللي موجوده هنا. لو تاخد بالك السعر حاليا بيتم تداوله داخل جاب سلبيه هنا، وبالتالي الستوب بتاعي دايركت هيتنقل هنا فوق قمه الشمعه اللي موجوده هنا. زي ما انت شايف السعر نزل خد السيل سايد اللي موجود هنا بالشكل اللي انت شايفه ده. طبعا عايز الفت انتباهك لشيء، انا عملت لك فريمنج لكل بي دي اري كنت تقدر تستخدمه كانتري في الدخول، بدايه من التشينج انستيتيوت ديليفري اللي موجود هنا، الجاب اللي موجوده هنا، الانفرجن فير فاليو جاب، ولكن السعر فشل ان هو يوصل للجاب الانفرجن اللي موجوده هنا. وده لو اداني انديكيشن على الهيفنس او ان الماركت فيري ويك. وفعلا في الشمعه اللي بعديها شفنا ديسبيسمنت، بعد كده الجاب اللي موجوده هنا السعر نزل خد منها السيل سايد اللي موجود هنا. اتمنى الناس تكون فهمت فكره الكاونتر بارتي، او ان السعر ياخد باي سايد ليكويديتي وبعد كده يلف وشه وينزل ياخد سيل سايد ليكويديتي. ولكن النقطه اللي انا ما لفتش انتباهك ليها، لاحظ الانتري اللي موجوده هنا. روح افتح الشرط بتاعك على جلسه البي ام سيشن للناسداك على فريم ال1 مينت ليوم 2/2/2026، وروح شوف قمه البي ام سيشن اتسجلت فين. طبعا لو تاخد بالك انا داخل من قمه الجلسه سيل استهدافا للسيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. طبعا ده لو اداك انديكيشن هيفهمك كويس ان انا عارف قمه البي ام سيشن هتتكون فين، وده ايزي جدا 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 عليا ان انا اعرف قمه الشمعه اليوميه تتسجل فين، القمه الاسبوعيه تتسجل فين، قمه السيشن تتكون فين. وروح افتح الشرط بتاعك، اعمل التايم ويندو ما بين الساعه 1:30 مساء للساعه 3 مساء بتوقيت جلسه نيويورك يو تي سي -5، وشوف قمه البي ام سيشن اتسجلت فين. هتلاقي ان انا داخل شورت من قمه الجلسه استهدافا للسيل سايد اللي موجود هنا. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده، وبالتوفيق لكم جميعا كده يا رب.